ملك احمد زاهر منورانا النهارده في وشها. بتحبي ملك احمد زاهر ولا ملك زاهر؟ بنورك. لا بس بحب ملك احمد زاهر طبعا، يعني بحب وجود اسم احمد زاهر ورا اسمي طبعا، دي حاجه مهمه كده وبفتخر بيها. يعني دايما بشوفك السفيره الاعلاميه لعائله زاهر، يعني السفيره بتاعتهم، ده واخده ليه وتبنيتيه من امتى؟ يعني دايما اي حاجه انت بتطلعي تردي انت اللي بتتكلمي بعيد عنهم شويه. كنت والله ما بقتش كده، كنت زمان بتحمق قوي واحس انه لا واهلي بيتكلموش على اهلي كده وحاجات كده، بس فهمت بقى ان خلاص الناس كده بتتكلم ومستحيل حد هيحبك هيجتمع عليك يحبك يعني، ولا حد هيجتمع عليك يكرهك، فبقيت بعدي بقى يا بمسح الكومنتس يا بسيبها، والناس بسيب الناس ترد احيانا، يا ساعات ما بقدرش بخش ارد، بس خلاص ما بقتش دايما. يعني بتغيري من وانا بحس ان الموضوع بقى اوفر شويه، ان الناس كتير بتبدا تربط ان انت ملك، بتغير من ليلى ليلى، بتغير من ملك، حاسس الموضوع بقى اوفر اصلا. الموضوع ده بقى ابتدى يسبب لك يعني صداع. انا بس يعني بتساءل سؤال مهم جدا، هو انتوا بتشوفوا اخوات فين؟ انتوا بتشوفوا اخوات فين؟ مين الاخوات اللي بيغيروا من بعض؟ تشوفوهم فين؟ لا ليلى دي بنتي، يعني ليلى دي مش اختي، ليلى دي بنتي. انا بالنسبه لي ليلى انا دايما بقول لها انا عاوزاكي انجح مني بكتير، انا عاوز اشوفك دايما. الواحد يحب يشوف الحد اللي بيحبه ده احسن منه، فانا بالعكس ده انا ليلى احب اشوف احسن مني بكتير، بالعكس ما فيش اصلا بيننا الغيره والمنافسه دي. احنا زي من فكره التصريحات او الاخبار اللي في الصحافه والسوشيال ميديا اللي هم يطلعوا الحاجات ذاكره لان النوع ده انا وهي نتفرج مع بعض ونضحك، احنا الاثنين عارفين الموضوع ده مشجع، يعني ما فيهاش فيه تشجيع منك انت تحسي بقى انت عايز تدخلي على خطوه الارتباط شويه، او حسيتي ان يعني مش غيره بقى اللي انا اشمعنى انا عامل ده؟ لا مش معجبين بعد الموضوع ده، وحاسه انت برضو يعني ما الموضوع بقى في خساسان باشا ابو موجودين من الاول يا باشا، عيب ما تقولش كده. انا بهزر. بص هقول لك على حاجه، اصل هي مش لعبه، يعني مش ليلى اخش ارتبط ايوه يا فلان يلا انا، فمش هي مش كده. هي يعني انا زي ما قلت قبل كده انه انا بالنسبه لي موضوع الارتباط ده حاجه كبيره جدا جدا جدا، فكره انه انت تبقى قاعد في بيت مع حد سنين، خلاص دي نهايه الدنيا، انتوا قاعدين مع بعض خلاص، مفيش حاجه اسمها تسيبوا بعض بقى، والهبل ده مش لعبه عيال، هو فلازم يكون حد بقى خلاص هو ده. فده انا لسه هو ده انا لسه ما لقيتوش، يعني لسه ما لقيتش حد من الاخر زي بابي لسه. بس ده هيبقى يعني دايما بيقولوا ان عقده الراجل امه، فعقده البنت ابوها. مش عقده، بس انا ما اقدرش ابقى في بيت، انتوا اكيد عارفين بابي، يعني بابي اب ما فيش احن منه ما شاء الله ربنا يحرسه يعني، فانا مش هبقى قاعده في كل الحنيه دي في البيت واخرج اتعذب، لازم يبقى اقل على الاقل حد يبقى حنين قد بابي على الاقل، ما كانش اكتر بقى عشان افكر اخرج معاه، فاهم قصدي؟ فلازم يكون حد مسؤول يخبر مني كويس قوي، يخاف عليا ويحافظ عليا ويبقى حنين عليا زي اهلي، عشان ساعتها اقول هو ده. شفتوا من الحسد قبل ما تعلنوا عن الخطوبه لليلى ولا وكنتوا مكتمين عليها يعني؟ كنا مرعوبين، واصلا دي مش خطوبه، دي قرايه فاتحه، فاحنا ما كناش عايزين نعلن دلوقتي، كنا عايزين نعلن لما يعملوا الخطوبه، هي الخطوبه لسه ما اتعملتش، هم لسه قاعدين فاتحه، فطبعا كنا مرعوبين، بس حصل ان الموضوع اتسرب ومش عارفه ايه، فاضطروا يعلنوا ومرعوبين لحد دلوقتي. انا لحد دلوقتي بخاف اتكلم عليهم جدا، لان انا بحبهم وربنا يحفظهم ويحرسهم من العين يا رب، ويتمم لهم على خير، ده اللي انا بتمناه لهم واتمنى الناس كلها تتمنى لهم كده يعني.